حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم انا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات، والحل لها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة، هي لآخر السكة. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. أقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي أنا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. أيوه. فضيلة. الو؟ يا زولا، يا زولا، انت كان بقيتي على سترة؟ انا زول السترة ذاته. لا والله استرك سترة، سترة جد والله. هاي لا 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 لا، دي خليها علي. لا كله والله، كله والله بتفاصيله. لا لا لا، ما زول سترة يا زولا. لا سمح، خلاص تبا زولا بشري بالخير. لا لا يا زولا، انا قلت لك الكلام ده بقى على برنامج سترة، خلاص انا بعزك والله، يعزك والله يعزك. تمام، لا خير، تب ابشري. الليلة كانوا واي. هاي شنو؟ طالع يا خمك. بتصنت شنو انت؟ بصنت كيفين؟ ما سامع من ليه اقول في شنو؟ يا اخي يقول زي ما داير يقول يا اخي، تقعد تسمعي للراجل يا اخي، الزول ما عنده اسرار يا اخي، بيتكلم مع اصحابه يا اخي، كلام الفارغ انت لو سمعت لك كلام فارغ تقولي شنو؟ الترابه دي في خشمك. مليوه داير يخلي بنت خالته ويمشي يعرس الغريبة. منو؟ مليوه داير يعرس بنت خالته. والله يقتله، اقسم بالله يقتله، يا اخي الزول دي يومي على الله بتتكلم معاه صباح ومساء ويرسل، طيب يرسل لها شنو؟ يرسل لها قروش كل يوم لبنت خالته شنو؟ لا انا مليوه عارفاه، مليوه غتيت، مليوه اخوي ده ما كان كدي، مليوه داير يكشف حالي في الحلة، الله يكشف حاله كنت داير يكشف حالي. اقول لك حاجة، خليني اخش عليه وانا لا تخش عليه برا؟ لا كذاب والله، نخش له سوا ونقعده في علبة. انا لكن بتضارب معه، بتضارب معه انا فضيلة. اتضارب معه؟ ماله؟ اتضارب مع دي لفخه لفختين ثلاثة عشان قلبه ده يجي. اقسم بالله الفخ لك والله خشاكي. ارح ليه؟ خشاكي. لا لا قولي يا سترة بس. اي والله قولي. خلاص كويس، خلاص انا برجع لك. اي لا اي اي كويس. بترجع لها يا خاين، يا ما عندك موضوع. بنت خالتك النفر دي مالها ما مواعيدها تساكك معاه من شارع لشارع، لا خليت راجل عرسها وكمان الست دار تخون دار تعرس غيرها. ما بتخجل يا مليوه، ما بتخجل يا اخي، انت قصدك زول يا اخي، قصدك زول يا اخي مليوه. الحين كلها قطعت لحمنا يا مليوه، ليه يا اخي؟ والله دي اخرتها دار تكشف وشنا قدام النسوان، يقولوا شنو؟ يقولوا اخو فضيلة خلى بنت خالتي يا يمه ومش عرس الغريبة. انا يلا ما بسمح لك بالكلام ده يا مليوه. لحمك لحمك ما تقول لي لحمك يا يا مليوه. اخي اصبروا لي يا ما اخي. نصبر شنو؟ لحد ما نلقاك عندك الجنة ولا شنو؟ في شنو انتوا معكم؟ في شنو؟ في شنو كيف؟ انا دي سمعتك باضاني دي، اضاني دي بكره ربنا بيزاني بيقول لي سمعتي؟ سمعتي شنو يا فضيلة؟ سمعتك بتقول لها اي مش على موضوع السترة ده، انا بسترك. هتضحك. تضحك تضحك شنو؟ انتوا يا اخواننا ما فاهمين، الزوله دي بتدور لعبايات طويلة وانا عندي دكانه للعبايات. كلبه. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم أنا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات، والحل لها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة، هي. الحي لآخر السكة، ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. اقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي انا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. ايوه.